دابا عند راسك رديتي، عمرك ما رديتيش. علاش داكشي اللي قلت ما قديتيش؟ واش انا راه زوين، انا راه ظريف. اسمع اخويا، تتامنش انت بالجن؟ ايوا راه ما تتامنش بالقران. الا ما كتامنش بالشيطان هذا راه ما تتامنش بالقران. هذا واحد. جوج، داكشي اللي قلت ما قلتلكش انا لقيت جن في التليفون، ما عمرني قلت هاد الهضرة هادي. هاد الهضرة ما عمرني قلتها. من نهار قلت هذيك الهضره، اش قلت؟ قلت ملي كنت ندوز داك التليفون 3 ايام وانا كيجيوني تنتخنق، وهذا الشيء ما عمره وقع ليا، وقع ليا مع داك التليفون. واللي قلت الاخوان هو انه الاخوة الجزائريين، واللي قلت سيروا شوفوا الفيديو، واللي قلت ان هذاك التليفون تعكس. حنا موالفين كندوزو التليفونات، وهذاك التليفون تعكس، ما بغاش تجبد منه شي حاجه، شي حاجة اللي هي out of logic. شتي تبيكي عليا نعطيك انت كيفاش باين في قناة عموميه، وكيفاش عرفوا العنوان ديالك وانت هاكر وما خصكش تبان وما عرفتش اش داير فيها فين. هذه وحده. جوج، انت كيفاش ضارب تليفون ما صيفطتي حتى حاجه، جبتي تليفونك باق هاي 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 هاي. هذا باق كي درتي؟ اش هاد العلم هذا منين جبتيه انت؟ دابا دخلنا عليكم الله، منين جبتي هاد العلم هذا؟ ما صيفطي شي حاجة لذاك التليفون، نقولوا ما درتي يا خويا مكونيكتي معاك في نفس ال réseau، نقولوا ما شي evil twin BTS، ولا نقولوا داكشي خصو الوقت، خصو الوقت. انت كي درتي لها باك جبتي تليفون قداك هاي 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 هاي. هو بدا تجاوب اخويا على داكشي اللي كنعطيك انا، داكشي التقني، تجاوب على داكشي الموضوع، تبقى تطرطا ليا تما. وشوف والله اخويا ما باقي نجاوب، والله طلعتي ليا في راسي. ملي تكون شي حاجة اللي هي technique technique، الاخوان طاقونا شي حاجة تكنيك سنجاوبوك. ما راه نبقى معاك هكا راه ما غنساليوش. انت راه ما عندك عقل، حتى هذوك اللي تابعينكم تيقينك ما عندهم عقل.